السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم إني أحمدك حمد مقصر عن حمدك، وأثني عليك ثناء قاصر عن ثنائك، فأنت كما أثنيت على نفسك. صلوات الله وسلامه على سيد ولد عدنان محمد بن عبد الله الذي رتل القرآن بأفصح بيان وأصدق تبيان، وعلى آله وصحبه ذوي العدل والإحسان. أما بعد، فقال تبارك وتعالى في محكم تنزيله: ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وقال النبي عليه السلام: إن الله يحب العبد التقي الغني الخفي. وقال الشاعر: يا عابدا للشهرة لو لذذت بالخفاء لعلمت أنك في العبادة تلعب. يا مشايخ الكرام وزملائي العظام، اليوم نتحدث عن موضوع مهم، وهو حب الشهرة وخطوراتها وعلاجها. الشهرة في اللغة كما ذكره الإمام فيروزابادي في القاموس المحيط: الشهرة هي التي أي يعرف اسم الشخص بين الناس. ويعرف ابن القيم قائلا: الشهرة أن يعرفه الناس، الشهرة أن يتعرف الناس على أعمالك الصالحة وليس على أعمالك السيئة. وحب الشهرة رغبة الإنسان أن يتعرفه الناس. ويا أيها الإخوة، اعلموا رحمكم الله أن لهذا الشهرة خطورات كثيرة ومفاسد عظيمة. منها الأولى التماس الشهرة سبب ضياع الأعمال، كما روي عن سيد المحدثين أبي هريرة غفر الله له ولأمه أنه قال سيدي وحبيبي أبا هريرة: ثلاثة تسعر بهم النار يوم القيامة. من هم؟ الزاني؟ لا. شارب الخمر؟ لا. السارق؟ لا. المنتهب؟ لا. من هو يا رسول الله؟ قال: القارئ الذي يريد بالقراءة أن يقال فلان قارئ. وقد قيل في الدنيا: المجاهد الذي يجاهد ليقال فلان جريء. وقد قيل في الدنيا: المنفق الذي أنفق ماله في سبيل الله ليقال فلان جواد. وقد قيل في الدنيا: إذا كان يوم القيامة ليس لهم في الآخرة إلا النار، وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون. الثانية حب الشهرة والحرص عليها من أعظم أسباب خطورة القلب وفساد القلب، كما قال عليه الصلاة والسلام: ما ذئبان جائعان أرسلا في غنم بأفسد لها من حب المرء، من حرص المرء على المال والشرف لدينه. الثالث حب الشهرة والتماس المعرفة سبب لضياع التقوى، كما قال عليه الصلاة والسلام: من سمع الله به، ومن يرائي الله به. رابعا الشهرة عندما يصبح الرجل مشهورا قد يبدأ الاشتغال بالسمعة والرياء بدلا من الانشغال بالله عز وجل. قال الشاعر: لا تحسدن أصحاب الشهرة فهم يعيشون في دخل وخور. أيها الإخوة في الله، اعلموا قال إمام دار الحجرة مالك بن أنس رحمه الله: الشهرة هي الرياء الذي
يفسد الأعمال الصالحة. وقال الشافعي رحمه الله: الشهرة هي الفتنة التي تفتن الناس فيه عن الطريق الصالحة. وقال أحمد بن حنبل: الشهرة هي الرياء، الشهرة هي الشر الذي يفسد الأعمال الصالحة. ها علاج هذا المرض، ها علاج هذا المرض. الأول التوجه إلى الله تعالى كما قال تعالى: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. الثاني إقامة الصلاة كما قال تعالى: وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. الثالث عناية الصيام كما قال تعالى: كتب عليكم الصيام لعلكم تتقون. قال النبي عليه السلام: الصوم جنة. وقال في مقام آخر: فإنه له وجاء. رابعا عناية الصدقة والاهتمام بالزكاة والصدقات كما قال الحبيب عليه الصلاة والسلام، كما جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم: داووا مرضاكم بالصدقة. خامسا اهتمام صلاة الليل كما قال تعالى: إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. واختتاما أسأل الله أن يوفقنا العمل الصالح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.